احنا كل ما نحدد الميزانيه وننزل نشتري الطلبات نبص نلاقي الاسعار اتغيرت. ازاي؟ معرفش. يعني كل بند تحط له مبلغ معين، اول ما تنزل السوق او اول ما تنزل السوبر ماركت تبص تلاقي الاسعار اتغيرت، فرقت 5 جنيه 6 جنيه، حتى لو 2 جنيه برضو فرقت معاك. ازاي؟ معرفش. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اهلا بكم معايا في فيديو جديد. طبعا النهارده خلاص انا كملت ال 15 يوم. زي ما قلت لكم قبل كده، انا حاطه مصاريف الاكل او الميزانيه بتاعه الاكل والسوبر ماركت وكده هم 2000 جنيه. ال 2000 جنيه قسمتهم على 15 يوم و15 يوم، 15 يوم 1000 و15 يوم 1000 تاني. دي ال 15 يوم ال 1000 التانية. حاولت على قد ما اقدر، يعني بصوا، حاولت على قد ما اقدر، على قد ما قدرت، يعني ان انا ما اجيش ناحيتهم، عشان خاطر يعني اجرب الميزانيه دي واشوف هتمشي معايا ولا لا. تمام. وفعلا الحمد لله مشيت، والحمد لله ليها مميزات كتير، بس اكيد ليها عيوب. الميزات اللي فيها طبعا ان انا اشتريت سمنتي كيلو ونص، اشتريت الزيت، اشتريت يعني، وده لسه موجود عندي، يعني ده هيكمل معايا الشهر. علبة السمن الحمد لله لسه موجودة، الزيت كمان لسه موجود معايا، الملح، الخل، كمان المرقة، كل ده انا اللي اشتريته ال 15 يوم الاولانيين لسه موجودين معايا في السوبر ماركت. يعني حاجات السوبر ماركت لسه موجودة معايا. طبعا المكرونه خلصت، انا كنت جايبه نص كيلو، خلصت. المكرونه الاسباجيتي كمان خلصت، الشعريه خلصت. تمام. فانا حاولت على قد ما اقدر ان انا اكتب طلباتي، اكتب ايه اللي خلص وايه اللي ممكن اجيبه. بس طبعا السمنه بتاعتي هتشيل بند كبير قوي. انا جايبه علبه السمنه ب 100 جنيه الاسبوع اللي فات من 15 يوم، فانا هشيل البند السمنه ده خالص، يعني 100 جنيه هشتري بيها حاجات تانية. تمام. عيوبها بقى العيب بقى الوحيد اللي حصل معايا ان انا الخضار ما بيقعدش ال 15 يوم. بيقعد، بس اكيد بتستخدميه، خصوصا الطماطم. يعني انا لولا ان انا عندي صلصه مصلصاها في الفريزر، انا كان زمان الميزانيه باظت مني. تمام. فعشان كده بقيت اطلع الصلصه اللي انا جايباها، يعني اعتمدت عليه اعتماد كلي. بس بصراحة الخضار، يعني بنت الخضار ده خلاني اعمل حسابه في حاجة تانية خالص. تمام. تعالوا اقول لكم بقى انا قسمت الموضوع ازاي. بصوا، دول ال1000 جنيه، ال1000 جنيه بتوع الميزانية بتاعتي. هعمل ايه؟ يعني كنت بسم الله، ربنا يعيننا. بصراحة كيلو طماطم عندي ب15 جنيه، يعني كيلو الطماطم الكويسة عندي ب15 جنيه. الاسبوع اللي فات كان كيلو ونص ب10، من 15 يوم كان كيلو ونص ب10. الاسبوع يعني من يومين كده رحنا نشتري كيلو طماطم لحماتي ب15 جنيه. يعني الواحد هيغمى عليه من الاسعار. تمام. بس ربنا يعيننا ان شاء الله. طيب انا اقسم ازاي ال1000 جنيه اهي. تمام. طبعا شامله سوبر ماركت، لحوم، وسوبر ماركت، وكمان عطارة، وكمان معايا خضار. تمام. طيب انا دلوقتي هعمل ايه؟ ومنظفات، مش هننسى المنظفات. انا في حاجات في المنظفات خلصت عندي، لان انا جايبه كيس صغير. جبت الاريال وكده على التومين، بس اكياس صغيره كده، مش الكيس الكبير اللي هو 2 كيلو ونص اللي هو بتاع الغساله في الاوتوماتيك. تمام. فالمنظفات عندي خلصت، هو بس الصابون الموجود، الصابون بس الموجود والدوني، هو دول الموجودين. يعني مش هشتري ولا صابون ولا دوني، بس هشتري منظفات تانية. تمام. طيب هعمل ايه؟ طيب عشان موضوع الخضار ده قررت ان انا اشيل من ال1000 جنيه، هخصم منها 130 جنيه. تمام. ال 130 جنيه دول هخليهم للاسبوع اللي بعده. يعني ايه؟ يعني انا هشتري ب 1000 جنيه ناقص 100 ناقص 130 جنيه، هيبقى معايا كام؟ هيبقى معايا 870 جنيه.
ال 870 جنيه دول انا هنزل اشتري بيهم الحاجات دي، لحوم، سوبر ماركت، عطاره، وهشتري كمان خضار وهشيله ومنظفات. يعني ال 130 دول هيكونوا عباره عن طوارئ ليا. يعني مثلا ايه، احتجت بعد ما خلصت بعد ما اشتريت خضار واشتريت حاجتي وجيت على نفسي اشتريت حاجات وحاجات لا، يعني ال 1000 جنيه دول ال 870 دول اكيد يعني هاجي على نفسي واشتري حاجات واوفر حاجات. وانتي حاولي تعملي كده. يعني مثلا ايه، مثلا عايزه فلفل اسود، يعني خلاص قضيها من غير فلفل اسود. حد يعني لو هيرضوا يدوكي ب5 جنيه هاتي، بس ما فيش تجار عندنا احنا بيدوا ب5 جنيه بصراحه، يعني من اول 10. فعشان كده ممكن استغنى عنه خالص الفلفل الاسود ده. تمام. لو لاحظتوا ان انا في منيو الاسبوع اللي فات اللي عدى الاكل كله انا عاملاه وعلى الطبيعه. وبصوا عايزه اقول لكم دي ميزانيه انا عاملاها لنفسي، يعني مش عشان خاطر بعمل قناه على اليوتيوب يبقى خلاص يبقى فاكرين ان انا بقدم سحر يعني. لا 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 ابدا. انا ال1000 جنيه دول فعلا انا ال2000 يعني بقضي بيهم 15 يوم فعلا. وال1000 جنيه اللي فاتت فعلا عملت نفس الحوار. والمنيو اللي قدمته فعلا هو ده الاكل اللي احنا بناكله. تمام. والحمد لله يعني الحمد لله. بس احب اقول لكم يعني بكل مصداقيه ان انا بقسم يعني انا اصلا عامله الفيديو بتاع الميزانيه ده عشان خاطر اولا نفسي، عشان انا ماشيه كده. تمام. وعشان الموضوع الميزانيه ده حيرني فعلا. فانا شلت ال 130 دول للطوارئ. يعني كيلو طماطم يخلص عندي، يعني مثلا بعدها باسبوع، مثلا بعدها بكام يوم، مثلا كيلو طماطم يخلص عندي. احتجت علبه جبنه، احتجت بيكنج باودر، ايا كان يعني الحاجات اللي انا الحاجات اللي انا حصلت معايا ال 15 يوم اللي فاتوا عملت حسابهم في ال 130 دول. يعني مثلا اي حاجه انا يعني مش مفيش حاجه في دماغي دلوقتي. بس بصراحه ال 130 انا مخليها طوارئ، يعني طوارئ للاكل كمان، مش طوارئ لاي حاجه تانية، لا طوارئ للاكل. يعني احتجت اي حاجه هخليها. تمام. فانا هحاول هفك ال 200 دي مثلا واشيل منها ال 130. تمام. دول 150. تمام. هحاول اشيل اول ما يجي جوزي هحاول كده، بس بمثل لكم مثال يعني، واشيل ال 130 كده في الظرف واخليه ايه، طوارئ. تمام. طوارئ لباقي الشهر. تمام. هكتب عليه طوارئ كده واشيله. هيتبقى معايا كام؟ ال 870 جنيه. هتقولي لي طيب هتشتري ايه بال 870؟ هتحطي مثلا للحوم كام؟ هتحطي للسوبر ماركت كام؟ طب ما احنا كنا بنعمل كده، كنا قبل ما ننزل نشتري الحاجه كنا نقول اللحوم مثلا 200 جنيه، السوبر ماركت مثلا مش عارفه ايه، عطاره مش عارفه ايه. الكلام ده انا ما كنت عارفه الاسعار. لكن والله في اي وقت تنزلي في السوق، مثلا انا مثلا عامله حسابي على ان الكوسه ب5 جنيه، هتنزلي السوق تلاقيها ب7. يعني مش تلاقيها اقل، لا تلاقيها ب7. تمام. عامله حسابي مثلا على الطماطم منها ب10. انزل السوق الاقيها ب15. طب هشتري ايه؟ يعني انا بدل ما اشتري 3 كيلو ب30 اشتري 2 كيلو ب30. طيب فعشان كده بقى انا مش هحط، انا عارفه ان انا هشتري لحوم وهشتري حاجات سوبر ماركت وهكتب طلباتي، اكتب اللي ناقص، ادخل المطبخ بتاعي اشوف ايه اللي ناقص عندي واشوف انا ممكن استغنى عن ايه واقضيها بايه. صراحه يعني الناس كلها بتعمل كده. اشوف انا يعني مش محتاج، يعني ايه اللي ممكن استغنى عنه ومش هيبوظ لي الاكل واجيب. تمام. وما اجيبهوش. تمام. فعشان كده بقى انا هنزل بال 870 جنيه بس هقسمها، يعني هخليها اللي هي ايه، هكتب طلباتي واحط اسعار كده اللي هي يعني اخر مره كانت كده يعني. تمام. وهحط عليهم يعني مثلا ايه، هروح عند العطار، فانا عارفه ان العطار الحاجه بتاعتي هناك بكام، ب 130، فانا هاخد معايا 150. شفتوا كده الدنيا يعني بدل ما تقللي لا هتزودي. تمام. فانا ان شاء الله هعمل كده، هدخل المطبخ اكتب طلباتي، هفتح الثلاجه اكتب انا ناقصني ايه وعايزه اعمل ايه.
والاكلات اللي انا خلاص عملتها مش عايزه اعيدها تاني مع الولاد، عشان الولاد ما يتضايقوش برضو، كتر خيرهم. تمام. واشوف الولاد يمكن نفسهم في اكله كده ولا كده، يعني انا اولادي نفسهم في البيتزا مثلا، فهضطر ان انا اجيب جبنه موتزاريلا. تمام. فعشان كده زي ما قلت لكم، هو ده تقسيمه الميزانيه بتاعت الشهر ده. انا هشيل 130 للطوارئ، والخضار اللي هو لو احتجت خضار او احتجت اي حاجه بال 130. هحاول على قد ما اقدر ان انا اجيب طلباتي ب 170 جنيه، ب 870 جنيه. تمام. كده ان شاء الله نتقابل في فيديو اللي هو المشتريات بتاعه الطلبات بتاعتي. هوريكم انا اشتريت ايه وهقول لكم على الاسعار. تمام. وان شاء الله تعدي على خير باذن الله. في واحده كانت طالبه مني ميزانيه ب 1500 جنيه، ان شاء الله ربنا هيقدرني واعملها لها، بس هشوف الاسعار ايه الاول. زي ما قلت لكم انا يعني هشوف ايه الاسعار الاول الموجوده في السوق، وعلى حسب ما اشتري انا هعمل الميزانيه. ان شاء الله انا فاكراها طبعا، هعمل لها الميزانيه بتاعت ال 1500 جنيه. تمام. وميزانيه اليوم الواحد ب 100 جنيه حاضر من عينيا الاثنين، هعملها والله. بس برضه هشوف الاسعار ايه الاول، عشان كل يوم الاسعار بتختلف عن اليوم اللي قبله. تمام. واشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد. اتمنى منكم الاشتراك في القناه ولايك في الفيديو، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.